أيها الأخوة والأخوات، أيها المؤمنون والمؤمنات، هذا الإسلام الأصيل اليوم ليس إسلاما إيرانيا كما تصوره أمريكا. هذا الإسلام الأصيل اليوم إسلام ولاية الفقيه والمرجعية، ليس إسلاما إيرانيا، ليس إسلاما باكستانيا، ليس إسلاما لبنانيا أو عراقيا. الإسلام هو الإسلام، إسلام رسول الله، إسلام أهل البيت. نعم، شعب إيران استفاد من هذا الإسلام، علينا أن نطبق هذا الإسلام. شعب لبنان، شعب الكويت، شعب البحرين، الإسلام هو الإسلام، من يطبقه يحصل على النتائج. ولاية الفقيه ليست نظرية إيرانية وليست نظرية خمينية، هي نظرية علوية، هي نظرية رسول الله والإمام الحسين والقرآن والإسلام. جاء وطبقها الإمام الخميني وكشف عن حقيقتها وجهر بها وصرخ بها، ووجد شعبا اسمه الشعب الإيراني أطاعوه ونصروه وأدركوه وعشقوه، فأخرجت الأرض بركاتها. هذه المعادلة.